كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى على انكم تكونوا بخير بخير بخير. اخر مرة شفتوني من الفيديو ديال منين كنت في الطبيب، البنات كيصيفطوا ليا ابتسام كي دايرة كي دايرة. الحمد لله شوية. المهم نتمنى نوض نقاد سناني، نوض نتحزم اختي هاد الايامات لسناني ان شاء الله، غادي نقادهم ونحيدهم عليا. صوتي راه باقي شوية عيان، داكشي علاش تسمعوني هكا. يلاه جمعت الدار، غير شطبت وجفرت حتى déjà عاد سيقت اختي. غندير مريقه بخيزو، دجاج وخيزو، ونخرج. انا دابا باقي الحال، باقي لا شي 6 العشية البنات. انا غنرد العشاء اختي يطيب. انا قلت لكم 8 كنخرج من الكوزينة، 8 اختي ما عندي ما نبقى ندير في الكوزينة. شنو ولدي تشرب حبيبي؟ واخا. 8 اختي انا كنخرج من الكوزينة، اللي بغى يبقى فيها يبقى فيها. انا خصني نرتاح، ندوش، نبدل بيجامتي، نتفرج شي حاجة انا قبل. صافي وليت كنعس بكري، مبقيتش كنسهر، وليت le maximum كاع 11، 12، 11، تنقول لكم 11. شحال هادي راه كنت كنبقى خصوصا مع المونتاج والتليفون كنتعطل في النعاس. الحمد لله غير الطبيب كتشربي بزاف، واخا ما يكونش فيك العطش شربي الماء بزاف. صافي اختي غنرد دابا مريقه طيب وانا مجمعة معاكم. يلا جمعوا الدار، قولوا لي ناري البصله عينيا واو. شوفوا راه باقي النهار، شفتوا باقي يلاه شي 6 العشية. شكون اللي بدات كتصبن في الغطا؟ صافي الغطا اللي نقصت اختي بديت كنحيدو عليا، شفتوا كبنتو كنحيدو عليا، كاين لاش يبقى شاد ليا البلاصة. صافي الغطا اختي نقصي، بدا يتصبني غطاك، نقصي الغطا وبدا يتصبني الغطا اللي نقصتيها صبنيها باش ملي تشوفيه مجموع ما تخلعيش. اللهم حيدي عليك، انا مريضه والله العظيم. حيدت عليا الصابون ديال الغطا. صافي جبت خيزو غادي نقية، غندير شلاضه غير الخس وهذا المعدنوس وهذه المطيشه والخيار، غنقيهم اختي. باقي الحال غندير هاد الطاسه ونخليها à part. غنجيب البطاطا نقطع زيت. كيعجبني هذه المرقه ديال المرقه الخيزو ندير معاها الفريت. هادشي اختي اللي كاين، ملي نقيتها اللي حيدتها عليا تحيد، حيدوا عليكم الغطاء باش ما تخلعيش ملي تشوفيه بزاف ما يخلعكش، حسن حيديه عليك. هادشي اللي كاين باش ان شاء الله نمشي للحمام نجمع حوايج الحمام. ولكن خصني بغيت صراحة ما كرهتش كون كنت والله العظيم قاده كنت دخلت للحمام درت بواحد الفرقة. غنخرج دابا بلاتي، داكشي علاش كنقطع هادشي، غنبان لكم كنزرب عليه، غنبان لكم كنحيد عليا باش نخرج اختي نجيب صانيكا ونجيب تيد نجيب جافيل نجيب اختي داكشي اللي خصني نجيبو. درت الدجاج وبصله يتشحروا، نزيد عليهم خصني حتى العطريه نقيد في ورقة، حيت دابا انا غنقول لكم خصني هادشي، ملي غنخرج ما غنجيب حتى حاجة، نمشي نشري شي حاجة ما خاصانيش وداكشي اللي خصني ما غنجيبوش انا، حيت عارفه راسي. شي علاش اختي غنجي نقيد في ورقة، ومن الاحسن والله العظيم الا ملي كتقيدي في الورقة كترتاحي. شوف هاد المطيشه عجبتني غنقطعها هكا صغيرة، دايرة بحال cerise، ما هي ماشي cerise، كبيرة شوية cerise mais زوينة. غنقطعها هكا صافي اختي، ما غندير تندير لا العطريه لا والو. غنقطع حتى البطاطا ديال الفريت، غادي نقطعها نديرها في الطاسه تنجي باش نقليها. وانا مجمع معاكم نتوما مجمعين معايا. ها ولدي. حتى كنعرف نور الدين ملي كيخرج قفزني. صافي هادشي اللي كاين. شوف هاد المطيشه هادي واخا صغيرة هكا كيعجبني نقطعها، كيعجبني نقطعها هكا ونخليها هكا بالسريعه ديالها بحال ال cerise. هي راه cerise، هي كبر شوية من ال cerise. انا هكا كتعجبني، انتي كوليها كي بغيتي، انا هكا كنبغي الخس déjà انا كنغسلو كنشفو كنمسحو، ملي كنبغي نعاود نخدمو به عاوتاني كنغسلو. اختي المرض شي عطاني الله سبحانه وتعالى باش ما يطيحش التليفون. قلت لكم خصني نلبس نمشي نتسخر، كاينش راجلي خدام، alors انا اللي خصني نتسخر، نحيد عليا كلشي باش ندوز اختي لدارنا ندير كاسكروط. نمشي اختي عند حسنه كتعشايا وداكشي، نمشي عند مرت عمي، نمشي للكويده، نمشي ندير كاسكروط اختي، نجلس معاهم نجمع معاهم شوية. نشوف نونو هو، نشوف ولد رشيد نور الدين، نشوف الدار. انا راه كل نهار تمشي مع البنات، والله هذا هو احسن حاجة تكون ساكنة حدا دارنا، احسن حاجة هي هذه تكوني ساكنة حدا داركم. غدا الجمعة، اليوم الخميس، غدا الجمعة البنات. ما كنبغيش اختي انا نهار الجمعة نشقى، ما كنبغيش نسيق، ما كنبغيش نصبن، ما كنبغيش ندير شحال من حاجة. انا مقرا الجمعة تندير فيها حتى شي حاجة، هادشي اللي كاين. هادشي علاش غتشوفوني دابا ضربت الضرب تشطيبه وتجفيفه مسحت الشراجم، مسحت كلشي، قلت خلي حتى السبت ان شاء الله باذن الله، وغادي الاخر. ايوا على سلامتي راجلي راه شاف لي الا غيصايب ليا الحلق، باقي خصو غير يجيب الخدمة باش يجي. المهم هي شلاضه صايبتها، ما درت لا عطية لا والو، عندي هادشي الثلاجة. bébé نوضتي مامي؟ OK حبيبي. هذا شوفوا سبحان الله العظيم، حنا والله الا فينا غير كتاكل غير العين هي اللي كتاكل. نشوف هاد المرقه واش تشحرات. خليها اختي تشحر مزيان. شوفوا هذه شلاضه حتى هي غنخليها غير هنا كما نديرها في الثلاجة الحال بارد. هذا الرز اللي كنصايب معاكم عرفتو غزال، درتو غير البارح ولكن ما غنقدوش ناكلوه، يا ربي تسمح ليا، ما كنبغيش انا ناكل الماكلة اللي صافي دار في الثلاجة تبات، زعما ناكلهاش واخا تقتليني. سبحان الله الطبيعة كنشوفنا في دارنا، ولفتو في دارنا. دابا انا باقا يلاه تنتعلم البنات نطيب الحاجة حدي قدي. يلاه اختي عرفتي واحد البطاطا لقيتها في ال marché فنه حمراء خصها غسله ديال عرفتو ديال الفريت فنه. قلت لكم اش قلت لكم، نسيت. قلت لكم راه عفا عليا الله غيصايب ليا البوله، ما تبقاوش تشوفوني بحال هكا مضبه. دابا ال ring light راه هرسها ليا نور الدين، تقول لي خدي ring light، راه خديتها الرزق اختي سيدي ولدي، عندي ما ندير لك اختي، ولدي هو الاول، عندي ما ندير لك الا هرسها. هو بغى يهرسها، نقول ولدي انا ما يهرسهاش على ودك انت باش تشوفيني مزيان. لا اختي بصحتو راحتو. نقطع حتى البطاطا نديرها في الثلاجة، نقطعها فريت. كانت عندي الكانه راه كنت غادي نسلقها نص سلقه عاد اختي عييت، رجا في الله عييت ومريضه واقفة غير بزز. يجي راجلي عيان من الخدمة وتماره، يبغي مسكين يتعشى، تيجي غير كيغفل غفيله كياكل وكيرجع. قلت مسكين نصايب له ما نخليش بالجوع. والله العظيم قال لي ابتسام ما ديري حتى شي حاجه، نجيب غير شي بوكاديوس من الزنقة ما ديري والو. ما قديتش، قلت لي صافي، ما قلت لي كاين الخبز عجنه، الخبز عجنه كلشي صافي. انا ما غندير والو صافي، الا خصها شي حاجة راه غنقولها لك. هادشي اختي اللي كاين. البنات قالوا لي، قالت لي واحد ال commentaire ابتسام التجربة ديالك مع، الله اكبر، ابتسام التجربة ديالك مع la césarienne وشنو داكشي اللي احتاجيتي. راه انا مقبله على الولادة ابتسام، باقي لي غير شي شهرين اختي ونولد اختي بعد، الله يفكك على خير. شوفوا كيفوت الاذان كيكون. قالت لي البنت، قال الاذان قطعت، قالت لي البنت شاركي معنا التجربة ديالك ابتسام بالنسبة la césarienne، شنو وجدتي في la valise maternité وداكشي ابتسام، شنو درتي، شنو الاساسيات اللي ناخذو، شنو باش تنصحينا، شنو ناخذو شنو ما ناخذوش. انا ما بغيتش نعطيك فيديو غير لحوت وصافي، انا بغيت نقول لك شنو تاخدي، الحاجة اللي غتضيعي فيها فلوسك وغتستافدي منها، حيت انا كاين شي حوايج خديتهم ما استفدتش منهم، كاين شي حوايج خديتهم استفدت منهم وبزاف ونفعوني. بعدا انا اول حاجة كنصح بها اي وحده غتولد، اول حاجة شوفي تقول لك، تقولي لي قالت لي عكوزتي ولا قالت لي امي ولا قال لي شي واحد لا ما ديريش السمطه، ما ديريش دابا ترجع لك كرشك، غير غادي تشربي داكشي ما عرفت شنو هو غترجع لك الكرش. اختي راك غلطه، نقول لك اختي راك غلطه وبزاف، ما غاديش ترجع لك اختي الكرش بديك. نردي لمامي شنو بغيتي تشربي ولدي؟ نعطيك تشربي حبيبه؟ هاك حبيبي، ياك شربي سير ماما، يلا شرب باش نبدل حوايجك ونخرج. OK يلا سير حبيبي. حتى الدواء اللي كناخذ كيعطشني، قلت لكم تقول لي شي وحده لا ترجع الكرش ولا ما ترجع الكرش، ولا لا اختي غير كتزيدوا فيه، ما نحتاج السمطه، انا ما نحتاج السمطه. ولا اختي انا درت السمطه، كنت كنخرج نتمشى، تنشرب الماء بزاف، ما جلستش، تنتحرك، كنشقى، تندير كلشي كنديرو. علاش اختي نجيبها انا تجيبيها في راسك غير تحكم. ما كاين مصعب من الكرش ديال ال césarienne باش ترجع، ما كاين مصعب منها. كاين ناس كاع اللي كيحتاجوا لها، كاين ناس اللي كتحتاج l'opération باش ترجع لها كرشها ديال العملية اختي، باش ديال الشد ولا ما عرفتش داكشي. اختي مالك، السمطه هي الاولى، شربي الماء بزاف، تحركي، تمشاي، دخلي la salle، تريني باش ما يجيكش داك الاكتئاب من بعد الولادة. شدي خلي ماشي صافي ولدتي تقولي لي انا ولدت صافي انتهت الحياة هنا، لا اختي سمحي لي، ولدتي تهلاي في وليدك ولا بنيتك، OK متفقه معاك، ولكن حتى داك الراجل اللي تزوجك النهار الاول ما كاينلاش تخلعيه تصدميه انه ولات عنده مرا اخرى الكرش والحالة درت حياتي. لا اختي عطي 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 راسك، حيت اصلا الا كنتي انت مزيان انت حتى ديك الدار غتكون مزيان، الا ما كنتيش انت مزيان حتى الدار ما غتكونش مزيان. باش نقول لك حنا العيالات حنا هما اساس العلاقة الزوجية واساس الحياة، اساس التربية، حنا كلشي، حنا كلشي عندنا حنا تيتوقف. كانت نفسيتنا مزيانه وكنا حنا مزيانين كلشي كيكون مزيان. الا كانت نفسيتنا مخربقه والمراة لا كانت من بعد الولادة كيجيها اكتئاب من بعد الولادة، ما كتقبلش خصوصا في الولادة الاولى التغيير اللي كيطرا على جسمها، ما كتقبلش، كانت كتنعس وقت اللي بغات كيبدا لها داك الصهير، ما كتقبلش بزاف د الحوايج. هذوك العوامل هما اللي كيخليوها يجيها الاكتئاب. alors اختي تهلاي في راسك، حتى ديك الوليد ولا بنيه سيري اختي تمشاي، عطية الوقيت ديالو ولا ديالها، خليها تلعب، الا عندك مع من تخليها سعداتك راه نص المسؤولية تحيد عليك. الا كنتي فحالي انا اللي كلشي درتي لراسك وعولتي على راسك ومزيان، داكشي كيخلي الواحد ماشي غتجي وتقولي انا ام، تحسي بها بصح نيت ملي كتكون عليك المسؤولية بوحدك تحسي براسك، كتحسي بالامومه. فهمتوا؟ كتحسي اختي كتحسي بالامومه. تهلاي في راسك. سير اختي اول حاجة غنقول لك بعدا، وانا قلت لك انا وعدتك، قلت لك غندير لك فيديو، قلت لك غندير لك فيديو ديالك. بوحدك، ويستافدوا منه حتى البنات. شي قلت لكم ما بقاتش عندي العطريه، خصني نخرج نتقدى. يستافدوا منه فيديو، يستافدوا منه، تستافدي منه انت وغيستافدوا منه غيرك. داكشي اللي زايد وغتخسري فيه الفلوس، وخصوصا الا كان راجلك على قد الحال، ما كاينلاش تكلفي براسك بحوايج غادي تجي غتحطيها غادي تصلح لك الوالو، ما كاينلاش تاخديها. صافي خدي داكشي اللي غادي يصلح ليك ما قل ودل. وما تنسايش حيت la valise د الماما، la valise د الماما كتكون اختي انا بالنسبة ليا اهم من la valise د ال bébé. اختي ال bébé ما كيكونش عنده شي حاجة، انت راه خصك antibiotique، خصك Doliprane، خصك قويلبات، خصك بزاف ديال الحوايج خاصين. انت la valise ديالك خصك بيجاماتك اللي غيكونوا ترتاحي فيهم من بعد césarienne، راه ماشي اي بيجامات غتلبسيهم. انا راه النهار الاول ما قديت لبست حتى بيجامه، بقيت بواحد البيجامه لا غد لي جاو تيبدلوا ليا بزاف باش كنوض. شنو الماكلة اللي غتاكلي، شنو توجدي لك منين تخرجي للسبيطار، منين غتمشي لدارك، جسمك ليش غيحتاج. حطي اختي حطي التميره، وتحطي كركاع، حطي اللوز، حطي acajou، حطي داكشي اختي اللي جسمك غيحتاجو. انتي اختي انتي اللي غترضعي، انتي اختي اللي غترضعي، انتي اللي غترضعي داك الوليد ولا البنية خصك. انا قلت لك كاينين بزاف ديال الحوايج. انا بعدا الصمطه وهذاك المهم تسميتو ما بغات تفكر لي، هربات لي من راسي عاود. دابا خلي غندير لك فيديو. oui ماما حبيبه، خلي غندير لك فيديو غنحط لك فيه، غنصور داكشي وغنحط لك كاع داك المنتجات اللي غتحتاجيها باش تمشي تشريها، تمشي تاخديها. هي من الاحسن توجدي راسك، خصك توجدي تبداي تقداي من الاول، تعرفي راسك حامله وبديتي تاخدي الدواء، تبداي تاخدي كل مرة حاجة. الا خليتي حتى الاخر وما عندكش العوين، ما عندكش اللي تقدا ليك، ما عندكش شحال من حاجة، ايوا انت وراجلك اللي غتاكلي العصا. هادشي اللي كاين. المهم البطاطا هي فريت نقيتها، قديتها هنا تنجي نقليها، شلاضه تنديرو في الثلاجة. العشاء اختي هو كيطيب. عندي حاجة غير هذا الزبل هذا، نقيت لابافو، عندي الزبل اختي حاجة الزبل، وغن صافي نفرش الطابيات كنت هزاهم حيت كنت كنسيق، كنت كنجفف. صافي اختي ويلي يا ويلي ما تضحكوش عليا، زيد الملحة. عشتي بقيت مجمعة الملحة، كنت غندير العشاء بزوز.